اهلا وسهلا. اليوم راح اسوي لكم عصير كتير سهل وبسيط، موجود مكوناته بكل بيت، عصير البولو. تابعوا مع الخطوات مع طريقة التحضير. اهلا وسهلا. اليوم راح اسوي لكم عصير كتير سهل وبسيط، موجود مكوناته بكل بيت، عصير البولو. تابعوا مع الخطوات مع طريقة التحضير. مقادير البولو: عندي 3 ليمونات وليمونة مثل ما تكون شايفين بقشرة واحدة، والباقي كله مقطعتهم بلا قشر. مقادير عصير البولو: عندي 4 ليمونات، 3 ليمونات بلا قشرة وليمونة واحدة حاطة مع قشرة، مغسولين منيح بالخل والملح. وهلأ رح نطبق الوصفة. نحطهم بالخلاط. وبدي اضيف التلج قدر كاس، وبدي اضيف النعناع، كمشة كبيرة نعناع، وبدي احط 3/4 الكاس سكر، وكوب كبير مي، ورد ضيف كوب تاني، ملاحظة بالنسبة للسكر اختياري على حسب انتو ما بتحبوه، بس انا بحبه وسط، لا يكون سكر كتير ولا يكون خفيف، هيك بيطلع مناسب. وهلأ بدي صفيه العصير. صفيا كله منيح. بس عصير البولو برمضان كتير طيب ولذيذ وبارد على الإفطار. بتمنى منكم إذا عجبتكم الوصفة لا تنسوني من ال like وال share والدعاء.